عسلامتكم باش نكملوا على السيونس الفايته. دونك فما حاجه نزيدها اللي نحكي عليها اللي هي الاكسيدون اسكيميك ترانزيتوار. هذا اكسيدون اللي هو كيما اسمه ترانزيتوار، دونك ما هواش لي نيرون ما هماش قاعدين يموتوا ولكن قاعدين يسوفريو من اون اسكيمي، نقص في الاكسجين. دونك كيفاش باش تراهم دي سيمبتوم اللي هما باش يجيو ولكن بعد باش يمشيو على روحهم. دونك تنجم تكون اون سيسيتي مع الشياره، تنجم تكون مشكله في الموفمون، ما عنده ايميبليجي ولا دونك افازي، حاجه ترانزيتوار تتعدى. هذه حاجه ما لازمكش تحقرها، على خاطر ايفونتويلمون ممكن توا سكتلو، اما فيها برشا ريسك نتاع ريكورونس وانه يعمل بعد ابي سي كامل. دونك لازمك تتريتيه ولازمك تشوفه به. دونك توا شفنا كلينيك موش عنده باسيون، شنو باش نعملوا بعد؟ اول حاجه نشوفوا لي زابي سي نتاعو، الاير واي بريذينغ سيركيوليشن. دونك نراو اسك نتعاملوا معاه كباسيون في ليرجونس، كاي باسيون. باهي هذه الحاجه الاولى. بعد شنو اللي بينا باش نطلبوهم؟ باش نطلبوا ان تدعيم سون انجكسيون دو برودوي دو كونتراست، من غير برودوي دو كونتراست. علاش؟ دونك التدعيم هذايا باش يسمح لنا نفرقوا ما بين زوج حاجات اللي هما يا اما افي سي اسكيميك يا اما افي سي ايموراجيك. افي سي ايموراجيك نراوه فيها 20% من الحالات اللي هو باش نراو فيه اون هيبر دونسيتي سبونتاني كيما تراو في التصويره. الافي سي اسكيميك يا ماكش باش ترى حاجه، يا باش ترى دي سيني ما هماش تري سبيسيفيك اتسيتيرا. اسونسيالمون التدعيم هذايا الانتيري نتاعو انه نيليمينيو ان في سي ايموراجيك، على خاطر الافي سي اسكيميك عندنا دي تريتمون سبيسيال ليلو. من لي سيمبتوم اللي نجمو نراهم في الافي سي اسكيميك هي حاجه تسموها تري بيل. دونك تري بيل ارتير موين سيريبرال اللي تراوها في الفلاش هذيا. دونك لاحظوا انه الارتير سيريبرال موين نجمو نراوها ناتورالمون في لي كوب نتاعنا اللي نعملوهم في التدايم. دونك اون فوا نلقاوها بيضه كيما هكايا، اون هيبردونسيتي نتاع الارتير هذيا، نعرفوا انه بها ترومبوس، وبالتالي نعرفوا انه السيد عنده افي سي. بالطبيعه هذا لازم نلقاوه كونكوردون مع الكلينيك نتاعنا. دونك واحد كيما هكايا عنده افي سي في الارتير موين غوش، شنو نتوقعوا نلقاو عنده؟ دونك نلقاو عنده مثلا ايميبليجي ابرو دومينونس براكيوفاسيال في الجهه اليمين نتاعو، مثلا نلقاو عنده اون افازي. هذا من لي سيمبتوم اللوجيك نجمو نلقاوهم به. دونك هذه ايتاب. دونك توا باش ندخلوا دونك في لا ديagnostic نتاع لي زافي سي، وباش نشوفوا كيما قلنا ان 80% يسون اسكيميك، 20% هيموراجيك. في السيونس هذه باش تراو لي زيتيولوجي نتاع الاسكيميك. دونك الاسكيميك علاش يصير به. دونك بالطبيعه يعني نجموا نفرقوا بهذاك التدايم اللي حكينا عليه، شو اسمه اسكو هيموراجيك ولا اسكيميك. حاجه اخرى هو انه هذاك التدايم اذا كانوا افي سي اسكيميك تنجم تلقى اون هيبودونسيتي، مي اون جينيرال ماكش باش ترى حاجه، كونش اذا كانت عدى برشا وقت، ما 6 سوايع ولا اكثر، باش تنجم ترى لي سيمبتوم راديولوجيك نتاع افي سي اسكيميك. واحنا ما حناش نقعدوا نستناو الشيء هذا الكل، باش نحاولوا نتريتيوه قبل ما يوصل يكمل التسويع هذوما. دونك لي زيتيولوجي توا نتاع الاسكيميك. دونك عندنا بليزيور زيتيولوجي اللي احنا نقسموهم. اسكو زيتيولوجي دونك يا اما امبوليك يا اما ترومبوتيك. دونك يا اما سيد عامل امبول، معناها فما ان ترومبوس اللي هو تقلع ومشى لبلاصه اخرى، يا اما في نفس الارتير هذيك عامل ترومبوس اللي هي سكرت الارتير. باش نبداو بالترومبوز. دونك ترومبوز نقسموها اسكو ترومبوز في ارتير كبيره ولا في ارتير صغيره. اهم اتيولوجي في لي ترومبوز الكبار هما دونك نكونوا نحكيو على بلاك داتيروسكليروس، هذه اهم حاجه. دونك هذه بالنسبه للزاتير الكبار. البلاك داتيروسكليروس تعرفوها، هذيك لاكيوميلاسيون تاع الكوليسترول في الانتيما تاع لي زارتير، دونك كيما تعرفوا في التصوير هوري اللي هي تنجم تسكر دونك على الارتير. ولكن اخطر من هذا هو انه تنجم هالانتيما هذه تتشعر، تنجم معناتها تصير فيها تشعيره اللي هي تخلي الاكسبوزيسيون نتاع هالكونتينيو المعبي بالكوليسترول اللي هو تري ترومبوتيك. دونك يسهل برشا انه تصير ترومبوز. بالطبيعه كي يصير يسهل برشا انه يصير ترومبوز، تنجم العرق هذا يتسكر يطين كومبليتمون، ولا ينجم بار اكزومبل هذا يصير الترومبوس اللي هو من بعد يتقلع، دونك تصير اونبول اللي هو يصير اون ديستال بعد في الكونتينيتي نتاع الارتير هذايا. الاونبول هذا باش يمشي وباش يمشي يعمل لي افيسي. دونك لاحظوا انه الاتيروسكليروز تنجم تعمل لي ترومبوز كيما تنجم تعمل لي اونبول، دونك الزوز تنجم تعملهم. دونك هذه حاجه نحطوها في مخنا. دونك الكيستيون الثانيه،
وين باش تصير البلاك داتيروسكليروز؟ بالطبيعه في اي ارتير تنجم تصير، ولكن ثم بلايص اللي هما فيهم بريفيرونس. باش نفهموا وين لازم نعرفوا برانسيب انه البلاك داتيروسكليروز تصير في البلايص اللي فيهم توربولونس. دونك توربولونس كما تراو هوني هو انه الدم يقعد يدور هكايا في بلاصه واحده. توربولونس هي عكس ايكولمون لامينير، معناتها انه الدم يمشي هكايا. دونك كما تراو في خطوط كما هكايا. وين الدم يعمل ناتورالمون اون توربولونس؟ يعمل اسونسيالمون في البلايص اللي فيهم بيفوركاسيون. دونك فين ما عندك اون بيفوركاسيون تاع لي زارتير، الدم باش يعمل ناتورالمون اون توربولونس. علاش؟ خاطر انت تخيل انه الدم ماشي هكايا باش تضرب باش يمشي هكايا الكاميرا قدام، ومن بعد لازم يدور. اون فوا باش يدور ما ينجمش يدور مرتاح، دونك باش تضرب بالباروا نتاع الارتير وباش تترسل ويرجع بالتوالي كما تراو هوني. دونك هذا افكتيفمون شنو يصير؟ دونك في البيفوركاسيون الدم باش تضرب بحيط وباش يرجع بالتوالي، هذاك باش يخلق اون توربولونس لوكال. وهذاك علاش البلايص هذوما سون فافوريزي انهم هما دونك يعملوا فيها دونك بلاك داتيروسكليروز. بلاصه اخرى نجمو نعمل فيها بلاك داتيروسكليروز هي السيفون نتاع الارتير كاروتيد انتر، اللي هي كما ترى هوني هالدوره هذه الارتير كاروتيد تعمل كالدوره هذه. هوني باش يصير نفس الحاجه اللي حكينا عليها الساعه، وين الدم باش يتعدى من هوني وباش يتضرب بالبروا نتاع الارتير باش ينجم يعمل هكا الدوره. هذيك علاش باش يعمل اون توربولونس لوكال. لاحظوا انه فين ما نكثروا من هكا دورات الدم باش يقعد يتضرب بحيط باش يعمل اون توربولونس لوكال. دونك هذا علاش لي بلاك داتيروسكليروز باش يصيروا في البلايص هذوما. دونك هذا هما وين البلاصه تاع الداتيروسكليروز. لاحظوا انه فين ما عندي اون اوريجين نتاع ارتير جديده، مثلا اوريجين دي كاروتيد انترن، اوريجين زارتير سيلفيان، اوريجين زارتير فيرتيبرال، هذم كلهم بلايص فافوريزي انه يصير فيهم دونك البلاك داتيروسكليروز. كيف حكينا انه لي سيفون كاروتيديان بلايص كيف فافوريزي. دونك نعرفوا بالطبيعه شنو هما لي فاكتور دو ريسك نتاع البلاك داتيروسكليروز، حفظناهم ليبيديمي، دخان، اوبيزيتي اتسيتيرا. دونك هذوما حاجات كلنا متعلمين بهم. دونك ليتيولوجي الثانيه اللي بشوفوها هي الديسكسيون ايورتيك، اللي هي تمس دونك لي غروند فيسو. ديسكسيون ايورتيك رابيل صغير عليها هو انه هالانتماء هذه دونك باش تتقص باش يدخل الدم من هوني باش يخلق حاجه اسمها الفوشنال. دونك الدم عوض ما يتعدى في اللوميير نتاع الفيسو العاديه باش يدخل في هالنقبه اللي زادت وباش يعمل ترومبوز في الوسط. دونك هذا باش يخلي انه الارتير باش هذيك الترومبوز اللي صارت في هيك الفوشنال اللي نسميوها باش يسكر على اللوميير الحقانيه نتاع الفيسو، والدم باش يولي ما عادش يوصل. دونك هذه هي دونك الديسكسيون ايورتيك. السؤال هل التشعيره هذه علاش تصير؟ هل الانتماء علاش تتفرق؟ ينجم يكون السيد عمل تروماتيزم، دونك عمل لاكسيدون وتحش. دونك ينجم يكون زاده عنده باثولوجي جينيتيك اللي هي تخلت له انه البروه هذه ضعيفه، كيما سندروم دو مارفون، كيما الاثر دارلوس. دونك فما دي باثولوجي جينيتيك اللي هما فافوريزيو شيء هذا. ليزيبرتونسيون الكبار زاده ليبرتونسيون كبيره تنجم تخلق دونك اون بريسيون اللي هي دونك باش تعمل لي الديسكسيون ايورتيك. دونك ديسكسيون ايورتيك باش نرى فيها سيمبتوم مهم برشا اللي هو دونك السندروم دو كلود برنار هورنر، اللي هو باش يكون ابسيليترال للديسكسيون تاعي. معناتها اذا كان مثلا الكاروتيد انترن دروات هي اللي ما تحشت بالديسكسيون ايورتيك، فانا باش نرى سندروم دو كلود برنار هورنر من جهه اليمين. علاش؟ دونك كي تتذكروا قرينا على الفيسو ايبوتالاميك اللي هو دونك باش يهبط من الهيبوتالاموس باش يتعدى للتي 1 وبعد باش يمشي للغونغليون سيرفيكال سوبيريور. اليوم باش نكملوا الحكايه. انه فوا باش يوصل الغونغليون سيرفيكال سوبيريور بعد باش ياخو كار اللي هي باش توصلوا لي زورغان اللي باش ينرفيهم. دونك نعرفوا انه هل الفيسو هذايا دونك باش ينرفي دونك اون موتي دو لا فاس باش يعطي لينيرفاسيون سامباتيك نتاع شطر الوجه. دونك باش يوصل للبلاصه هذه نتاع شطر الوجه لازم باش ياخو يركب على الارتير كاروتيد اكسترن ومن بعد باش دونك وادر. دونك باش يركب عليهم باش يقعد لاصقهم باش يمشي فين ما عندك اون فاسكولاريزاسيون باش يعمل انيرفاسيون سامباتيك. دونك جوست فكره ذكيه يقعد لاصق للفاسكولاريزاسيون باش يعطي حتى هو الانيرفاسيون مع الفاسكولاريزاسيون. هذاك علاش فين ما عندي اون ديسكسيون تاع ديزارتير باش نراوها السندروم دو كلود برنار هورنر، على خاطر كيف تو سامبلومون على خاطر جوست لاصق الارتير يمشي معاه
اون فيت باش تلقاو انه لي نير دايرين على الارتير بيستعملوهم كيما نقولوا كمويان دو ترونسبور. به دونك السندروم اللي باش نقراوه هو سندروم دو مويا مويا. دونك الاسم هذا تلقاه بيزار، هو اون فيت اسم جابوني. دونك شنو هو السندروم هذايا؟ اول حاجه هذه دونك باثولوجي رار جايه من اون كونستركسيون تاع ارتير، الارتير تعمل كونستركسيون. علاش سموها مويا مويا؟ على خاطر مويا مويا بالجابوني معناتها دخان. دونك كيما تراو هوني السيد هذا عنده كونستركسيون في الارتير سيربرال موين، وباش يكومبونسيها في حياته اليوميه عمل سيركولاسيون كولاتيرال قويه برشا اللي هي في الانجيوغرافي تظهر كدخان. دونك هذاك علاش سموها مويا مويا اللي هي بالجابوني دخان. ليتيولوجي جاي هما لي زارتريت. دونك فما لي زارتريت نتاع لي غروند فيسو سيرتو كيما الارتريت تومبورال ينجمو يسكروا على الفيسو. دونك كيما تراو هوني هذيك لانفلاماسيون وهذيك كذا باش تعمل لي دو لودام باش تجيب لي دونك دي سيلول كذا وباش تعمل لي تنجم تسكر لي على الارتير. دونك هذوما لي باثولوجي اللي هما باش يعملوا لي ترومبوز. توا باش نتعداو لي باثولوجي اللي يعملوا لي امبول. دونك بالنسبه لي زومبول تنجم تكون السورس كاردياك، تنجم تكون السورس جايه من ارتير، ولكن تنجم السورس تكون ما نعرفوهاش. اون فيت بالنسبه للكوتي ايتيولوجيك دونك في 25% حتى لين 30% ما نحناش باش نعرفوا ايتيولوجي. دونك باش نحاولوا مالغري سا ما نحناش باش نعرفوا ايتيولوجي بيان ديتيرميني. حتى هو نحكيو على زومبول. دونك بالنسبه لي زومبول اللي هما جايين من سورس كاردياك ينجموا يكونوا على خاطر عندك دونك بروبليم نتاع في الالكتريك نتاع الكور، مثلا اون فيبريلاسيون اتريال، مثلا دونك الفلاتور اتريال. دونك اي بروبليم الكتريك في الكور خاطر الدم يخليه ما هو يستغني في بلاصه واحده ينجم يفافوريزي لي ترومبوز في البلاصه هذيك ومن بعد يصير لي انوبول. دونك هذو من الاسباب. زاده ليزانيفريزم نتاع لي فونتريكول غوش ينجم يفافوريزي لي. نعرفوا انه الانيفريزم نتاع الفونتريكول غوش هي كومبليكاسيون نتاع الاي ام. دونك هذه حاجه تنجم تفافوريزي لي. زاده لي بروبليم فالفولار الكل بريسك ينجموا يفافوريزيو لي ترومبوز. دونك ريتريسيسمون ميترال اللي تحب سميهم الكل. حاجه اخرى زاده هما فيما عندي اون فالف ميكانيك راكبه غادي تنجم تفافوريزي لي ترومبوز. زاده كي يكون عندي فورامين اوفال اللي هو محلول على خاطر نجم اون ترومبوز فينوس بروفوند في ساقو تنجم تعدل له المخو، بويسكو ترومبوز فينوس بروفوند باش تدخل من الفين كاف انفيريور باش توصل لوريات دروات، ولكن باش تتعدى لوريات غوش باش تتعدى للفونتريكول غوش ومن بعد باش تصير لها ايجيكسيون بالايورت. دونك اون فوا تصير ليجيكسيون بالايورت تنجم تتعدى لي في توصل للمخ. دونك هذاك علاش تصير في البيتنت. دونك شنو باش تعملوا لهم العباد هذوما؟ دونك بويسكو لي تروبل دو ريتم سيت اون كوز باش نطلبوا انولتير ريتميك تو 24 اور. دونك كيف حكينا على لي بروبليم كاردياك. دونك لي بروبليم كاردياك يعملوا من لي بروبليم كاردياك زاد اللي ما حكيتش عليهم اللي نجموا زاد يعملوا هما دونك اذا كان عندي السبتوم، اذا كان الميوكارد نتاعي ما كونتاكتيش بالباهي. اذا كان الميوكارد نتاعي ما كونتاكتيش بالباهي راهي فريكسيون ديجيكسيون نتاعي صغيره، الدم مش قاعد يخرج لي من القلب دونك قاعد يستغني. دونك ينجم يعمل ترومبوز في الفونتريكول وهذا ينجم يفافوريزي انه يعمل امبول. دونك هذاك علاش زاد العباد في الريشيرش ايتيولوجيك باش نعملوا اني كوكر باش نلوجوا على المشاكل هذوما، باش نلوجوا على مشكله في الفونتريكول غوش. اسكو فماشي كارديوميوباتي ديلاتي، اسكو فماشي الاف او في جي نتاعي طايحه، الميوكارد مش قاعد يكونتراكتي دونك يفافوريزي ترومبوز، اسكو فماشي هل الفورامين اوفال محلول. دونك هذو من الحالات اللي نلوجوا عليهم. ساعه حكينا زاد على لي بلاك داتيروم كذا نجموا نعملوا لهم في ليكوز ترومبوتيك نتاع الساعه نجموا نعملوا لهم دونك اون ايكوغرافي دي ترون سوبرا ايورتيك. دونك هذه باش تسمح لنا باش نراو اسكو فماشي اون ستينوز اللي بوتيتر نجموا نصلحوها سيرجيكالمون بعد. دونك بالنسبه لي بروبليم اللي هما جايين من الايورت. دونك حكينا قبل انه لاتيروسكليروس في حد ذاتها حتى اذا كان مثلا السورس نتاعها ايورتيك تنجم تعطيني انومبول. دونك هذه ايتيولوجي اخرى امبوليك. اذا كان هذوما الكل مش موجودين دونك ينجم يكون الكوز حاجه اخرى، كوز اللي هي موجوده في الدم كيما سندروم زونتي فوسفوليبيد، ديفيسيونس تاع بروتين اس سي، بوليسايثيميا فيرا. هذم كلهم حاجات اللي هما ينجموا يكوزيو لي
لا في سي. هذوما دي تروبل في الدم في حد ذاته اللي هو يخليوه يترومبوزي اكثر. به دونك هذوما لي كوز نتاع اليوم. ان شاء الله نكون عاونتكم.